فكرة هذا الفيديو بطلع في شوارع دبي وباكل من 100 مطعم في 24 ساعة بس، وما اقدر اني اكل من نفس المطعم مرتين، لازم تكون المطاعم مختلفة. واذا ما قدرت اكمل التحدي بعطي واحد من المشتركين في هذا الفيديو 1000 درهم، فاذا انت مو مشترك اشترك. السلام عليكم، صباح الخير. الساعة حاليا 7:30، متجه لأول مطعم، وفي خطة في بالي ان شاء الله من اوصل المطعم نستلم الطلبية بقول لكم شو الخطة، لان اتوقع هذه الخطة هي اللي بتخلينا نقدر نسوي التحدي وننجح فيه باذن الله. فمن اوصل برجع لكم. السلام عليكم، كيف الحال؟ ابي واحد شاي كرك بانيكم. بسجل اسم المطعم، اي مطعم باكل منه بسجل عشان ما اضيع. زين، لين ما تجي الطلبيه، الخطة هي كالتالي. الخطة اني من هالوقت من الساعة 7:30 الصبح لين 7:30 الصبح باكر لازم اكل، بس لازم اروح مطاعم، لازم. شكرا. هذا هو اول مطعم، بيت الشاي. انزين، الخطة كالتالي. اول شيء بسم الله خلينا نشرب. الخطة مثل ما قلت لكم، من الصبح لين في الليل بتم اتمشى في دبي، كل مكان بسيره، اي مطعم قدامي بدخل بطلب عنده. بس في شيء، مو بشرط اني مثلا اخذ وجبة رئيسية، ان شاء الله اخذ حبه بطاط، اهم شيء اني كلت من هذا المطعم. فعشان شيء اهم شيء اسوي اللي علي واخذ مثلا وجبة من هالمطعم. واليوم بيكون سباق ضد الوقت، لان يعني 100 مطعم في 24 ساعة صعبة صعبة، لكن مو مستحيلة والله. فاليوم انا طول اليوم بتم اتمشى يمين يسار يمين يسار يمين يسار، هني وهناك، وان شاء الله نقدر نسويه باذن الله. دام احنا هذا اول مطعم، اكتبوا لي في ال comments اذا تتوقعون اقدر اسوي هالتحدي ولا لا. السلام عليكم، كيف الحال؟ وانا قاعد اتريا الطلبيه بدخل ادور اجرب مطعم موجود هني. خلينا نشوف. هي في مطعم مستر فطاير مفتوح. صارت الطلبيه. انا في سباق ضد الوقت مثل ما قلت لكم، فما اقدر اوقف واكل، لازم اتحرك على المطعم اللي بعده على طول. حصلت مطعم قريب هني، مطعم فطاير. طلبت بيض. بسم الله. السلام عليكم، كيف الحال؟ طلبت فطاير من عندهم، اي شيء، box صغير. قال لي هني في مطاعم والله، في جنان، Subway، مشكلة المطاعم مسكره الحين، استوى الصبح. تعرفون شو بسوي؟ لين ما يجهز الفطاير بسير لي مطاعم ثانية عشان اكل. خيار في موجود. جيب حبه خيار، يريد واحد، one piece. كامل ما في، انا بس اقدر لا. ايوه، one piece، one piece، small piece. يا حبيبي انا ما يريد شيء، شكرا. هذا ما عنده شيء، يقول لي كله الحين بيجهزه وما ادري شو. الحين هذا مسكر بعد Subway. يا حبيبي مشكلة الصبح الحين وكل شيء مسكر. ايوه، وصل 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 وصل. هلا، شكرا شكرا يا حبيبي، يعطيك العافية. وصلت الطلبيه، مستر فطاير، جبن زعتر وسبانخ اتوقع. الحين خلونا، انا ما اقدر اوقف مكان واحد، دقيقة خلونا ناكل عشان تسجلونه. بسم الله. في coffee هني، عجيب، مفتوح ولا لا؟ Open؟ It's open؟ Okay, what you have؟ I want something small and fast like. عندهم brownie قالت لي. Thank you. هذا هو ال brownie. لا لا لا، يريد شيء صغير. سمبوسة فيه؟ جيب. هذا هو ال brownie. بسم الله. طلبت من عند هذا حبة سمبوسة. شكرا. بسم الله. والله حلوة. وصلنا مكان في كم من مطعم، هذا اول مطعم. السلام عليكم. ارباب، شو في اكل؟ يريد شيء سريع. زي يسوي واحد هورلكس صغير. لين ما يخلص الهورلكس بني هني. السلام عليكم، كيف الحال؟ كم بياخذ لك لين ما تخلص السندويتش؟ 7 دقائق. زين، في شاي؟ اعطيني شاي احمر مع نعناع. طلبت لي شاي من لول البستكيه. شكرا. وهذا هورلكس من Tea Time. بسم الله. يلا يلا، خل نروح المكان اللي بعده. هذا نوتيلا تشيز كيك. بسم الله. بسم الله. بسم الله. اضطريت اني انزل اتمشى عند المحلات والمطاعم، لان اذا تميت في السيارة يعني صعب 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 وايد اني احصل مطاعم. فييت هني مكان كله مطاعم، يمين ويسار مطاعم، فبحصل لي اي مطعم قدامي باخذ من عنده اي شيء. اخذت فالوده، الفالوده شو حلاوة ايرانية، اخذتها من والله ما اعرف اسم المكان الصراحة، بس خلونا نجربها، هي اول مرة اجرب فالوده. بسم الله. بس زينة زينة. يلا خلونا نروح. اخذت سمبوسة دياي. بسم الله. One بطاط واحد. ايه، بسم الله. طلبت من عندهم حليب fresh، قال لي بسم الله. وصلت لاقوى مكان يسوي فطاير في دبي. هذا اقوى واحلى مكان، قيصر، اقوى مكان يسوي فطاير. عندهم كل انواع الفطاير اللذيذه. انا بختار ما في كيري؟ Okay، I want one كيري. هذه كيري والله انها عالميه. حتى عندهم بعد شو؟ Okay، هذا dining دياي lollipop. تخيلوا، براويكم الحين، باخذها براويكم. اول شيء بنبدا بفطيره جبن كيري. بسم الله. الفطيره الوحيدة اللي اكل جبن كيري فيها هذه، والله غيرها ما احب جبن كيري ابدا. اللي بعدها دياي lollipop، اسمه chicken lollipop، يعني دياي حلاوة الدياي على شكل حلاوة يعني. بسم الله. والله انها عالمية والله. فيلا خلونا نروح المكان اللي بعده. جيت مطعم اقول له ابي تخلي دياي في box صغير، تخبل، يقول لي كيف؟ شو تقول انت؟ انا ابي اي شيء، ابي اكل بس اشياء بسيطة عشان ما اشبع، عشان شي ان شاء الله الحين يعطيني، ما يقول لي ما يستوي ما ادري شو. اكو يابا. بسم الله. قال بعده طلبت شاي كرك، هذا ثالث شاي لين الحين. الله يستر، والله احس بطني بيعورني بعد الفيديو، عوار مو طبيعي. السلام عليكم. Good, how are you? Can I try mint chocolate? Thank you. بسم الله. عفو، في وايد ناس يحبون هذا نعناع و chocolate. Okay، thank you boss. السلام عليكم ارباب، يريد هذا one. اخذت ناجتس من عنده. بسم الله. بنجرب الحين كيكة لوتس، والله شكلها الصراحة يشجع والله. شوفوا كيف. بسم الله. زينة زينة، مو بانه wow بس تمشي الحال يعني. وردينا على الشاي، بس هالمرة شاي سليماني لاني مليت من الكرك والله. لقيت sweet هندي اتوقع، ولا ما اعرف الصراحة، وشكله وايد غريب. شو شكله؟ ما اعرف شو ها، قال لي sweet. بسم الله. ابدا ما في طعم، بس في زيت، مشبع بالزيت ها. طلبت شيء غريب والله ما اعرف شو ها، بس شفت وايدين قاعدين يطلبونه. بسم الله. بسم الله. Thank you. اخيرا حصلت مطعم من دون شاي ولا سمبوسة ولا هالامور، والله لان بطني رايح فيها والله. بسم الله. طبعا احلى فاكهة عندي اناناس، انا احلى فاكهة. والله الجو حار، فدخلت المرة اخذت لي ماي. بسم الله. انا من الصبح قاعد اتمشى، اشرب شاي كرك، شاي سليماني، سمبوسة، ما ادري شو، كلت كل شيء الا شيء واحد للحين ما تقهويت، ما تقهويت. فالحين جاي هني بيت يعني home business يسوي شيء اسمه dirty espresso. هاي اول مرة اسمع عنه الصراحة، ما اعرف شو هو ال dirty espresso ولا مرة جربته في حياتي. فالحين بنجرب وبنتقهوى. صوت القهوة هذا هو ال dirty espresso. صراحة ما ادري، انا اول مرة اجربه والله، بس بارد، اول مرة اشوف اسبريسو بارد. بنجرب الحين بنشوف. خلينا نقول بسم الله. بسم الله. والله خطير، يا سلام. بحط لكم انستغرامهم، سير جربوه والله انه عالمي. جيت مول اسمه العربي سنتر، وعندهم food court تقريبا فيه 10 مطاعم، فبمر على مطاعم بسرعة وباخذ من كل مطعم شيء بسيط. طلبت ملفوف. بسم الله. بسم الله. لا والله عالمي. بسم الله. طلبت من ماك هذا ال sweet. بسم الله. اخذت من هذا المطعم اللي وراي فول سوداني. بسم الله. طلبت من هارديز barbecue sauce. بسم الله. بسم الله. بسم الله. والله ان هالمكان خطير، في وايد مطاعم زين حق التحدي. طلبت قطعة خبز هندي اسمه بوري. بسم الله. بتعطيني اجرب حبة بطيخ، وهذا ينحسب من التحدي طبعا. Thank you. بسم الله. Nice. Thank you. بسوي نفس الشيء بعد، بخليه يعطيني حبة بطاطا اجرب. بسم الله. شكرا، يعطيه العافية ما قصر، اعطاني حبة فراولة مع شوكليت. بسم الله. والله خطيرة. الاسم الكريم يا جماعة، تعالوا دب دب فرع العربي، محمد ما بقصر وياكم. رديت البيت، سبحت، ريحت شوية، الحين طالع بعد مرة باخذ لي قهوة وبروح مكان كله مطاعم، كله مطاعم، يعني اتوقع هناك في يمكن اكثر عن 50 مطعم. بس اول شيء لازم قهوة، لان التركيز شوية قام يضيع، لازم نرجع التركيز. بعدنا يومنا طويل، فبمر ستاربكس باخذ لي قهوة. Thank you. Have a nice day. اخذنا القهوة. بسم الله. اشوفكم يوم بوصل هناك. وصلنا لوجهتنا، انا حاليا في ال JBR. ليش ال JBR؟ مثل ما خبرتكم هالمكان فيه مطاعم، مطعم يمين، مطعم يسار، كل بقعة فيها مطعم، فهذا احسن مكان حقي والله، احسن مكان. يعني هني اتوقع يعني المفروض مو بأقل عن 20 مطعم. Okay، حصلنا اول مكان. دقيقة، حصلنا فراولة بالشوكليت هذا. بسم الله. عشان جي قلت لكم المكان هذا احسن مكان والله، بسرعة تحصل مطاعم. الحين يلا المكان اللي بعده، المكان اللي بعده، بسرعة بسرعة. بس ورب الكعبة الاجواء عالمية والله، اجواء summer vibes صح. اعطينا الحين فراخ نجربه شوية. Okay بسم الله. Nice. You have Nutella? Okay, can you give me a little Nutella? Yes، اقنعتها. Thank you. شوف النوتيلا. بسم الله. Can you give me a little piece? I want to try one piece, two piece. Thank you, thank you. أعطاني خاشوقة. بسم الله. Which one is your best? This one? Parmesan cream. أقوى نكهة عندهم Parmesan cream. بسم الله. Can I try? Test. Chocolate, vanilla. I want chocolate. Thank you. والله الصراحة ما توقعت انه بيعطيني. بسم الله. Okay, can I try this one? That's why it's very tasty. بسم الله. It's very nice. Amazing. Don't say amazing. It's nice. والله يا جماعة براويكم اجواء الصيف في دبي كيف، والله العظيم هالجو الحين هالوقت لازم direct هناك، بس ما اقدر. شوفوا كيف، قسما بالله الجو والمكان كل شيء عالمي والله. درجة الحرارة 40 وانا قاعد اتمشى هني اصور لكم محتوى. والله المفروض تسوون اشتراك وتسوون like، فاللي ما سوى ينزل تحت سوي like سوي اشتراك. Thank you bro, have a nice day. Thank you. اعطاني قطعة بطيخة باردة ورب الكعبة، هذا صدق وقتها الحين. اكتبوا لي في ال comment شو تسمونه انتم، بطيخ، يح، جح، رقي. بسم الله. البطيخ يا في وقته قسما بالله. زين الحين اتوقع اني خلصت المطاعم او الاكشاك، ما اشوف قدامي ولا كشك، بس بكمل بشوف احتياط. بنجرب ايس كريم فانيلا. بسم الله. Where are you from? Saudi? No, local. Oh, you're Emirati. I look like Saudi? Hi. You don't like it? Hmm? No, I like them. Yeah. We share the same blood, Yeah, no. and the same destiny, Yeah. and the same everything. Yes. صراحة لين الحين احس الاداء okay، والله احس الاداء خاصة يوم جيت هني اداء وايد okay، فان شاء الله نوصل عدد، يعني عدد كبير ان شاء الله باذن الله. Give me your best sell. Give me. هذا اشهر شيء عندهم. What's this? بسم الله. وانا الصراحة ما احب برجر كينج ابدا، لكن دام انه موجود ودام اني قاعد اسوي التحدي فبدخل باخذ احلى شيء جربته عندهم. الصراحة انا هذا هو احلى شيء عندي من برجر كينج، chicken fries، صراحة خطير والله. طلبت بعد صوص باربيكيو. شي شكله، بسم الله، خطير والله. Your best sell. بسم الله. It's nice. ترى اول ما دخلت كذا اعطتني الاكل، ما حتى ما سلمت. I want to try this one. Yeah. It's ugly box. Ugly? Yeah. What ugly? No shit. This is ugly or me ugly? What is this? Ugly? Ugly chicken, huh? Yes. بسم الله. اشهر نكهة عندكم شو؟ في نكهة جديدة. ايوه، ال spicy. Spice pineapple. وانا احب ال pineapple. بسم الله. حلوة والله. I want to try the bounty. Yeah. بسم الله. بلعب هنا عندهم منطقة العاب، بنلعب وان شاء الله نفوز بدبدوب ان شاء الله. يعني برايكم الدباديب الموجودة هذيلا اي واحدة تبون؟ هذا ولا هذا الرصاصي ولا الابيض ولا اي واحد؟ Okay يا جماعه، مستعدين؟ بسم الله. Second ball. بسم الله. Ah, آه. ah, it should be straight. يلا. بسم الله. Good luck. Ah! Oh, it's come back! It's come back! It's come back! It's come back! Okay. بسم الله. Okay. لا! يا عمي كذابين هذيلا، كذابين. Can I try ice cream? Yes. Give me your best one. بسم الله. انا قاعد امشي لقيت سينما روكسي هني، بحاول ادخل عندهم اخليهم يعطوني حبه بوب كورن واحده، بحاول ان شاء الله اقدر، مع ان اتوقع بيطردوني من اول ما ادخل عند الباب، بيشوفون كاميرا بيطردوني. تعرفون كيف يشوفوني؟ مريت الحين على اثنين ما حد قال لي شيء، بس يعطوني نظرات. كم دخلت داخل الحين؟ Thank you. عطتني هذا هو. بسم الله. والله ما توقعت ان ما حد يكلمني، بس نجحنا نجحنا. خلينا نسجل. عطني اشهر نكهة عندكم شو هي؟ شكرا. بسم الله. خطير والله. يا جماعة شفت محل الو بيروت، يا سلام يا سلام، يعني تذكرت لبنان، مع اني ولا مرة صرت لبنان، بس والله انه في خاطري اني اسير لبنان، والله في خاطري. فان شاء الله بعد ما تهدى الامور وترجع لبنان اقوى وافضل، ادعوا لهم يا جماعة، ان شاء الله لي زيارة لبنان اكيد 100% لي زيارة. جيت فايف جايز ليش؟ لان عندهم شيء اقدر اخذه بدون ما حد يكلمني، هذا فول سوداني، خلي حبه نكسره، ترى هاي يعتبر من فايف جايز ترى. هذا هو. بسم الله. وبس خلينا من فايف جايز. Can I try the ice cream? Thank you. بسم الله. Rice. Thank you. السلام عليكم. Can I try ice cream? Thank you. السلام عليكم. Fruit juice. بسم الله. Thank you. جيت سبوي اخذت كوكيز من عندهم. تذكرون ال cookies ال double chocolate هذا؟ غيروه سووه vegan، تخيلوا يعني نباتي. بسم الله. والله قبل كان احلى الصراحة. باخذ من هالمطعم ماي لاني ميت عطش، احتاج شيء بارد. السلام عليكم. I want cold water. 5 درهم for one water? Why? It's Here is very expensive. You know the rent and the area. But 5 dirham, it's too much. What do you think about it? Yeah, I think You will buy 5 dirham water? No way. There's a supermarket there. Oh, Why you didn't tell me? Why you didn't tell me? What's والله you're not good. You're not good. You're not good. تخيلوا ماي على 5 دراهم. قلت لها دي بتشترينا؟ قالت لا خسي، في دكان هني دقيقتين مشي، ماي بدرهم. والله زودت لي بالفن. والله يا جماعة احتاج استراحة محارب، والله استراحة محارب. بسم الله. والله انه منعش، ما اتوقع في مطاعم ثانية زيادة. بس بمشي بشوف بكمل، ان شاء الله يكون في مطاعم زياده. تذكرون الصبح يوم اقول لكم مليت من الشاي؟ الحين اقدر اقول لكم مليت من الايس كريم. Hello, hello، ما ترد علي. Hello, can I try? Okay, give me your best ice cream. بسم الله. Thank you. نجرب يا جماعه عسل ال power. طيب، بسم الله. هذا مع الزعفران، بس هذه power زياده. Power زياده. والله الناس تشتري كثير. هو مركز على ال power. زين، بجرب ابيض. بسم الله. لها حلو. والله هذا حلو. اي واحد هذا؟ هذا ال honey من ال power، honey power، انت زواجي. مصر على العسل اللي فيه قوه، مصر يقول لي هذا زين حق الزواج. انا مو متزوج. زين، خلاص وصلنا اخر GBR، ما في شيء هناك. الحين بنرجع بنشوف فاتنا اي مطعم، اي شيء بنوقف عنده. لقيت ميت موت، بحاول اني اجرب اللحم مالهم، بحاول بس ما اتوقع، يعني بيقولون كيف تجرب لحم؟ شو السالفه؟ اهلين، السلام عليكم، كيف الحال؟ شو اخباركم؟ هو شخص واحد بس، انا ابي اجرب اللحم قبل ما اكل، اقدر؟ والله ما توقعت. السلام، اشكرك. بسم الله. والله انه خطير، والله انه خطير. يعطيك العافيه والله، شكرا حبيبي، تشرفت فيك والله حبيبي، مع السلامه، مع السلامه. والله انا المطاعم اللي اتوقع انهم ما بيعطوني ولا ما بيسوي لي سالفه، اخي قاعد يعطوني ويخلوني اجرب ونفسيتهم حلوه، والله شيء جميل الصراحه. Hello, can I try ice cream? بسم الله. وصل الاكل. بسم الله. شو ها؟ والله العظيم خطير والله. بسم الله. اتوقع هو هذا اخر مكان في ال GBR. نشوف بناخذ اي sweet عندهم. Hello, how are you? Thank you. اعطانا الايس كريم هذا هو. نجرب، بسم الله. شي طع فيه نكهة coffee خفيفة. اتوقع خلصت من هالمكان، والله اني ما قصرت، رايح راد رايح راد، تقريبا كملت يمكن ساعتين ونص هني، فالحين ابي ارد البيت اريح والله. وانا راجع صوب السياره شفت Buffalo Wild Wings. شو رايكم؟ تفكرون باللي افكر فيه؟ بيعطوني wing واحد عشان اجربه؟ خلونا نجرب. Okay، ما بيعطوني wing، بتعطيني جزر يمكن. هذا من ضمن المطعم، والله ما يخصني انا، هذا في المطعم يسوونه فباخذه، انا باخذه. Thank you. شوف، what is this? والله ما اعرف شو هذا، انا عبالي تعطيني خيار. بسم الله. والله طعمه خايس. اهم شيء كلنا من هالمطعم. في Chipotle بعد هني، نسيت والله موضوعه. بندخل ونسوي نفس الحركه، خلي يعطونا اي شيء حتى لو شيء صغير. Can I just taste chicken? This one. Thank you. هذا الدياي، بسم الله. نجحت الخطه. تعرفون لو مو بهاي الطريقه والله التحدي يمكن كان مستحيل، والله العظيم. زين ان كل مطعم اروح اقول لهم ابي اجرب شويه، ها امشي. انا والله عبالي خلصت المطاعم اللي هني، كل ما امشي احصل مطاعم زياده. الحين في مطعم هني، شو ها؟ مطعم تايلندي. Hello, how are you? After we order, we make fresh. That's خلاص، okay, thank you. قال يعني المهم ما اعرف شو قال، بس سلك لي، قال لي ما في، يعني روح. هذا مطعم ثاني هني، Alien Burger اسمه. Can I try one fries? One piece only. في حبة بطاطا واحدة موجودة في القلاية، بيعطوني اياها. Thank you. هذه، بسم الله. Thank you guys, thank you. وصلت صدق لاخر مطعم، والله خلاص ما اقدر. هذا Raising Cane's. هذا الصراحه ما اتوقع يسوي لي سالفه والله العظيم. فيقول لي حبيبي روح، انت شو تبى؟ شو ها؟ Just one. One piece. One piece, one. Thank you. هذه هي بطاطا، حبة بطاطا بس. بسم الله. Thank you. يا ياخذ استراحة محارب. لقيت لي هني coffee ولا ما اعرف شو ها، اخذت من عندهم اي شيء بارد، اي شيء اي شيء اي شيء بارد. شفت قدامي اخذته، والله ما اعرف شو هو، عصير برتقال ولا شو ما ادري. بسم الله. تعرفون انا قاعد امشي ها كله واكل، جت في بالي فكرة بتم اكل كثر ما اقدر لين ما اتعب، يعني لو حتى وصلت 100 بعدي ال 100، كثر ما اقدر بعدي ال 100، فانا ما بعرف بالتحديد كم، ما بعرف وصلت ال 100 تحت ال 100 ما ادري والله ما بعرف، لين ما ينزل فيديو، لين ما ال editor يسوي edit مونتاج وهذا. انا بخلي مسؤوليتي، انا بس باكل اي مطعم اشوفه قدامي، بتم اكل بتم لين ما اتعب، خلاص خلاص ما اقدر. عقب هني بنهي الفيديو، فبعد ما اخلص هني برد البيت، وانا راجع البيت اي شيء بشوفه قدامي بعد باكل، اي مطعم اي مطعم، كافيتيريا مطعم، بوقف وباكل. okay ورجعنا لكم، يعني اخذت لي غفوه بسيطة والله لانك تحتاجها. وثاني شيء يعني انا قلت اني ما بشوف كم مطعم كلت، ولكن الفضول خلاني اشوف وزعلت والله. مو انه زعلت زعلت زعل، بس اكتشفت انه بعدني ما وصلت 100 بعده. فالحين طالع يا انا يا هالتحدي، يا انا يا هذا. فالحين رايح مكان اسمه The 77 Valley، هذا مكان في دبي موجود، في تركات اكل، كوفيات، مطاعم، يمكن تقريبا اتوقع يمكن في فوق ال 20 مطعم يعني هنا. فبحاول امر على كل المطاعم الموجودة لان حين هالوقت زحمة يكون، فانا بحاول امر عليهم كلهم، ومن كل مطعم باخذ شيء بسيط يعني، وان شاء الله نقدر نوصل والله نقدر، سهل الموضوع باذن الله. فمن اوصل برجع لكم. طلبت sweet من كلارو، هذا اقوى sweet عندهم، اقوى واحد هذا والله انه عالمي. بسم الله. والله انه خطير. شوفوا كيف والله اللي بي كلارو الصراحة يجربها sweet. وصلت طلبيتنا من زازا، طلبت قطعه بيتزا، قطعه واحدة، هاي بيتزا لحم short ribs شيء شي اسمها والله. بسم الله. حلوة حلوة. طلبت كرواسون مع ايس كريم ونوتيلا، الصراحة شكله يشهي والله. بسم الله. والله خطير. يابها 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 يابها. هلا هلا، شكرا، اشكرك حبيبي، يعطيك العافية. هذه بسم الله. ها؟ حصلنا مشتركة جديدة. يا thank you. اشتركت thank you. هذا اعطوني البطاط. شكرا، thank you guys، bye bye. اعطوني ال fries، يشوفوني بنظره ان هذا انسان مينون. بسم الله. السلام عليكم. سلام boss. How are you bro؟ Fine boss, how are you? هالمرة بنطلب دياي، بنغير، مو كل مرة بطاط. ما عنده chicken قال لي، قال لازم يطبخها، بناخذ بطاط. Thank you thank you bye bye. هذا هو البطاط اعطونا اياه. بسم الله. والله بطاطهم حلو. تعرفون في coffee اسمه نوت، مسوي شوتات ماتشا. انا ما اشرب ماتشا طبعا، بس يعني عشان نزيد مطعم يعني. شوف كيف يستقبلني. السلام عليكم. You know me or no? How are you? Very good. Give me, I want the best. Which one I don't know. Was coconut milk with salt and very lovely. Okay. للاسف نسيت اصور وانا اشرب الماتشا، بس مثل ما تشوفون هذه هي في ايدي. الحين نرجع لخطتنا، نروح المطاعم البرجر نقول لهم نبغى بطاط. السلام عليكم. How are you guys? Everything good? I want. Do you have fries? Okay. I want to try one spicy, one piece only. ضبطناهم. Spicy one. اوه spicy one. Okay thank you. هذا هو ال spicy اعطاني. Ketchup؟ Give me ketchup. Thank you thank you. والله الصراحة ما توقعت بيكونون okay لهالدرجة، يعطوني هالكثر، بس والله اعطوني و spicy بعد. بسم الله. الحين اخر شيء من هالمكان بناخذ ماي، بمر بشوف لي اي مطعم ولا اي coffee اي شيء، واخذ من عندهم ماي وبنروح المكان اللي بعده. Hi how are you؟ خلينا نشوف عند هيلا يمكن نحصل بطاط مجاني شيء. Yes thank you guys thank you thank you. هاكو اعطوني المخلل. بسم الله. Hello، ردينا على الايس كريم، قاعد اقول لها بجرب ايس كريمكم، يا رب تعطيني اياه، تقول لي يمكن يستوي يمكن لا، بس اتوقع بتجيب لي. Thank you. هذا هو الايس كريم يا جماعة. بسم الله. والله خطير. خلونا نشوف هذا المطعم، مطعم مكسيكي، شو بيعطونا؟ شو عندهم؟ Yes، عندهم ناتشوز، بناخذ منهم nachos. Yes, sir. Thank you, thank you, thank you. Okay, thank you, bro. Yes, sir. Thank you. اعطانا الناتشوز، بسم الله. Hello, how are you, bro? Good, boss. Do you have chicken, like small pieces? عندهم دياي. Thank you. واعطانا، بسم الله. خلاص، اخيرا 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 ماي. شكرا. كم؟ 13. ماي على 13، الله يسامحكم. والله الغاليين يا جماعه، والله ما مش مشكلتنا، دي مشكلتكم انتوا يا جماعة. يا سلام، والله يا سلام، دبلوماسي، احرجني والله. ماي على 13 درهم، بسم الله. خلصنا من 77 Valley، الحين جيت Last Exit. هناك كان وايد زحمه والله، هني لا، الوضع اخف شويه. Thank you. اعطوني blueberry، بسم الله. Just one piece, I don't No want. Problem. Only one. Yeah. Thank you, guys. Thank you. اخذت من عنده ادمامي، قال لي لازم اطبخها وما ادري شو، بياخذ وقت. قلت له يا حبيبي جيب خلينا ناكل. بسم الله. طعمه عادي. بسوي شيء وايد غريب، بروح مطعم سوشي، بقول لهم ابي قطعه سوشي واحده. هذه مستحيل يعطوني اياها، مستحيله والله، ما اتوقع ابدا، 0%. Hello, how are you, bro? I'm good, sir. Can I have one small piece of sushi? I want to try, just little. Try. Yeah, just little, one piece. اتوقع يا جماعه انهم بيعطوني سوشي عشان اجربه، اتوقع. والله صدموني قسما بالله. Yes. Thank you, thank you very much. والله العظيم انه ضبطني عيل، قسما بالله. شوفوا كيف اعطاني قطعتين بعد، قسما بالله انه ضبطني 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 والله. بسم الله. والله انه خطير. Yes, sir. It's too much hot. Thank you. وايد حار هذا. طيب، خلينا نتريا عليه شويه. اعطتني كالاماري، بسم الله. الحين يشوفونك الشباب. فانزاتي، اجمعوا فانزاتي هنا، good luck عليكم. خمسة موا خمسة، how are you؟ ده بقى ال famous ده، كل اناناس وانسى اللي حصل من الناس. يا سلام يا سلام يا سلام. انت عند تهبط هيخليك تتهبط. عطني مثلا حبه بطاطا. عيني. بس. عيني. بس حبه بطاطا واحده. مش اللي انت عايزه، عشان ده بقى ايه اخواتي، وهنكسب التحدي واحنا قدها، 100 مطعم في اليوم والمزيد. ان شاء الله ان شاء الله. ما تنساش تعمل like و explore وحركه وفعل حركه الجرس. لا، قول لهم اشتراك اشتراك. والاشتراك وحركه الجرس، ايوه. خطير هذا والله، خطير خطير خطير. آخ. ايوه. حبيب قلبي الغالي. هذا هو. هذا هو بقى. شكرا، يعطيك العافيه يا حبيبي، ما قصرت. ان شاء الله هنكسب ال 100,000 ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. تابعونا. ما تنساش الدعاء. حبيبي، شكرا. بسم الله بسم الله. والله اني تعبان، بسم الله. شكرا. ردينا على الشاي اللي نشربه من الصبح، ردينا شاي كرك، بسم الله. طلبنا هالمرة موهيتو، موهيتو vitamin C، قال لي اخلطه عدل، بسم الله. والله انه خطير. قلت حق الريال عندي تحدي في اليوتيوب، افهمه عشان يجيب لي يعني قطعه صغيره من اي شيء، بطاط، دياي، اي شيء. اتحمس، عباله جوله في التيك توك. قال لي حظبطك، دامها جوله في التيك توك حظبطك. اي تيك توك يا ولد الحلال؟ والله العظيم اي تيك توك؟ اشكرك شكرا جزيلا حبيبي حبيبي. جاب لي بطاط، بسم الله. شكرا يا حبيبي، بسم الله. اقدر اجرب حمص؟ Taste، اجربه. وايد حطيت. يلا عادي، مش مشكلة. بسم الله. صحة وعافية. حلوه حلوه والله حلوه، بسم الله. شكرا. اخذت من عندهم صوص ranch. بسم الله. الساعة حاليا 1:08 أو 9 دقائق تقريبا. كملت 17 أو 18 ساعة من التصوير يمين ويسار. وصلنا الحين خلاص، والله وصلت حدي تعبان، خلاص تعبان تعبان والله. خلونا نحسب ونشوف كم مطعم كلت خلال يوم واحد. بحسب وبرجع لكم. كلت خلال يوم واحد 103 مطاعم خلال 24 ساعة. اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك. مع السلامة.